ولش لحني ضرب البيت والما كانت السجولية دمعت عيني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعينا. رجعنا لكم غنتكلموا ان شاء الله اليوم على الجوله 30 البطوله الوطنيه اللي كان فريق الرجاء البيضاوي خدا درع البطوله، وكنهنئوا مبروك جماهير الرجاء البيضاوي اللي فازوا بدرع البطوله اللي كان غايب على الخزينه ديال الفريق منذ 2013 حوالي 7 سنوات، ودرع البطوله كيغيب على فريق الرجاء البيضاوي. كنهنئوا الجماهير ديالو وجميع مكونات ديال فريق الرجاء البيضاوي. اليوم ان شاء الله كيحضر معنا واحد النجمين اللي كانوا في عالم كره القدم لا المغربيه، والنجمين ديال فريق دفاع حسن جديد باش يحلوا معنا الجوله 30 البطوله. نبداو بالضيف الاول سي عثمان، مرحبا بك معنا. مرحبا سي توفيق، ومرحبا سي عبد الحق، ومرحبا بالمستمعين الكريم. مرحبا بسي عبد الحق معنا. مرحبا بالمشاهدين الكرام. مرحبا بسي عثمان، مرحبا الاخ والصديق واللي لعبنا وجاوبنا كنا لاعبين في الدفاع الحسن الجليدي ولا في القاد ولا حتى في المشوار ديال التدريب. مرحبا بسي توفيق. مرحبا بك، نتوما هما الضيوف عندي، ومرحبا بك. وانت عبد الحق راه هو الدار الله يوفقك. سي عثمان، نتكلموا شويه على البطل ديال هذا الموسم اللي هو فريق الرجاء البيضاوي. فريق الرجاء البيضاوي دار موسم كبير وفاز بدرع البطوله وفرح الجماهير الرجاويه ديالو اللي كان غايب حوالي 7 سنوات. كيفاش كيبان لك لا كورس ديال فريق الرجاء البيضاوي هذه السنه؟ C'était une course exceptionnelle. Félicitations vraiment au Raja et à toutes les composantes du Raja. C'est un championnat, c'est le mérite. Lorsque il y a Batola, ça veut dire que c'est ahsan min kullum. Donc, mais à Batola, c'était un peu difficile parce que la pandémie, les pandémie ou mort pandémie. Et mort pandémie, le Raja كانت أحسن فرحة. كسبت النقاط أكثر. Oui, ou même في اللاعب وفي الإفكتيف كيفاش سلامي والسفري والستاف تكنيك ديال الرجاء كيفاش جيريو l'effectif, le turnover et tout ça. Ils ont bien géré à la fin, même match ديال البارح شوفنا لوحدي وداد ربح جوج واحد كانت الرجاء 1-1 donc كان هيتشكوك. et c'était bien, c'était très bien. Voilà ce qu'on attendait vraiment du championnat كانت بطولة في المستوى. mais n'oublions pas une chose, mention spéciale في الجمعية المغربية لكرة القدم parce que هما اللي عاون les équipes باش تكمل الشامبيون pour le confinement pour les dispositions sanitaires. Et on a vu beaucoup de fédérations qui n'ont pas pu continuer le championnat, alors qu'au Maroc, la fédération et les autorités sanitaires, ils ont mis tous les moyens pour vraiment terminer le championnat. Et bravo au Raja, félicitations au Raja, bravo au Vidal, bravo à Berkane, parce qu'eux aussi, ils ont vraiment dit موجود ديالهم، ولكن le Raja a su tenir. كانت عند الشخصيه ديال البطل كانت. Oui, non, كانت عند زار ديال باش فاز بالبطوله. Parce que quand tu veux gagner une bataille aussi, il te faut de la chance. Parce que lorsque je suis match ديال Raja مع بركان, Raja سجل التعادل تل 96. Voilà. 96 تقريبا. Voilà, donc le champion, tu le mérites, mais tu as besoin de la chance aussi des fois. لقب غافاجا. Voilà. السؤال سي عبد الحق، الحلقه اللي فاتت الدوره 29 قلت لي فريق الرجاء البيضاوي غيدير البطوله، علاش ما قلتيش الوداد غيدير البطوله وقلتي الرجاء؟ شنو كان كيبان لك انت باللي؟ فبالفعل سي توفيق، اولا كنهنئوا فريق الرجاء البيضاوي اللي كما قلت لك وكما شرح حتى الاخ عثمان بانه ابري لو كونفينمون يعني كان واحد التغيير كبير بالنسبه لفريق الرجاء وبالنسبه لفريق الوداد. واخا استسمح لفريق النهضه البركانيه حتى هو يستحق، وكانت عرفت واحد النديه وعرفت واحد يعني واحد الصراع كبير اللي كان بين هاد الثلاثي اللي كنشكرهم كما قال السي عثمان بانه كان تنافس كبير وكان تنافسيه وكان غير بالنسبه للفريق الرجاء اللي كما قلت لك هي داك لو جروب وداك التلاحم اللي كان بين الستاف تكنيك. وبهذه المناسبه كنهنئوا السي سلامي والستاف ديالو، لا الصفري لا عيني لا البريباراتور فيزيك اللي صراحه كانوا في المستوى وقدروا
قدروا حنا بالنسبه لك وابو شروان اوسي. ابو شروان السفري صديق ابو شروان اللي كان معنا في الفئات الصغرى. وي. وهذه قوه مزيان اللي ذكرتيها السي عثمان، القوه ديال فريق الرجاء لانه كيعطي الوليدات ديال الفريق ديالو، لان ابو شروان لا مسلوب لا مجموعه ديال اللي كانوا عندهم دراري صغار، ودوك الوليدات الصغار اللي الان هما اللي كتشوفوهم هما اللي كيطعموا. نرجع للسؤال ديالك كيفاش الرجاء، انا قلت لك بانه الرجاء غادي تدي الشامبيون لانه شفت هذاك التلاعب بين داك الكولون اللي كاين اللي هو زنيتي بانون الحافظي ومتولي، هذا الرباعي اللي شفناه نهار اخر يبقى ومعنقين وداك الشيء ما بانت الشخصيه ديال البطل. الشخصيه ديال البطل قلت لك بانه هذا الفريق راه شوف واخا يبقى وكما اشار عثمان بانه فوقاش ماركات الوداد وفوقاش ماركات الرجاء هو 88 90 88 90 كوم تو فوا هاد لي جو هادو راه سي لي زاري دي جو. هي الساعه بحال باش نتكلموا على الوداد والرجاء والبابكان، البطوله كانت بين يديهم. لا الرجاء لا الوداد لا بابكان، البطوله كانت بين يديهم. بابكان كنت فازت على الزمامره وفازت مركب محمد الخامس تفوز بالبطوله، والوداد كون فازت في اكادير مع الحسينيات اكادير وفي تطوان قبل غتفوز بالبطوله. Non, avec les si نديروا عالم زوين، mais c'est ça la beauté ديال الكره. لاحظت يقول كون وداد كون بركان، مي في الواقع ما ديروش النتيجه في الوقت المناسب. صحيح tu comprends؟ كره خاص دير النتيجه في الوقت المناسب. رجاء الوقت اللي يدير مثلا تعادل مع وداد لي زوت ما استفدوش بصح. بركان مثلا اليوم كتقول كان بركان ربح زمام نو ما دي فات البطوله خاص tu prends tu saisis l'occasion في الوقت المناسب. طبيعه الحال متفق. Et après là ils ont eu des occasions ما استفدوش ولكن pour dépasser le رجاء. السي عبد الحق بالنسبه لك انت دابا كاين واحد الجمهور ممثلين ديال الكره المغربيه اللي هما الرجاء والوداد كاين في عصبه الابطال الافريقيه، شنو كيبان لك الحظوظ ديالهم؟ كما شرنا السي توفيق هو بانه بالنسبه لفريق الرجاء بانه كان الحمد لله دابا مع هذا اللقب اللي عندهم او بليس كما كنقولوا لو مورال طالع. اتونسيون راه المورال سا بو عاوتاني تقلب، خص الفريق ديال الرجاء يوجد وعنده مجموعه عنده كنتمناو بانهم هذوك الغيابات يرجعوا ويوجد لانهم لاعبين مع فروق مع فريق اللي تيضرب فيه الحساب، فريق المصريين اللي كنقولوا الاهلي ولا الزمالك، راه فروق اللي تقريبا راه هما الرواد ديال الافريقيه حاليا. بالنسبه لفريق الوداد انا شويه كنتحفظ على فريق الوداد لانه كتعرف هذه التنافسيه وهذا يعني خاص بالنسبه للاعب المغربي باش تعاود ترجع ليه المورال شويه. وكنتمنى انا باش ان شاء الله فريق الوداد ولا البيت ديال فريق الوداد بما فيهم المكتب ولا المحبين ولا يقوموا بهذا الدور هذا، لانه فريق الوداد غادي يمثل الفرق المغربيه، وان شاء الله نتمنى بانه تكون شي ريزولتا مزيانه لا بالنسبه للرجاء ولا بالنسبه للوداد. سي عثمان نفس السؤال، شنو كيبان لك الحظوظ ديال الفرق المغربيه لا الرجاء لا الوداد في عصبه الابطال الافريقيه لانهم مقبلين على الاسبوع المقبل؟ Oui, mais écoute, moi je pense que عن جوج فراح كبار عندهم تجربه في لا سين انترناسيونال. الوداد واقع ما ربحوش بطوله، ما يديروا لي 8 ديرني ماتش عندهم 5 انتصارات و3 تعادلات. Donc ils ont été devancés par le Raja parce que le Raja a su tenir jusqu'au bout. Mais le Wydad a fait un parcours exprès parce que le confinement, c'était le Wydad. C'était le Wydad, oui. Quand il est le premier. Il était leader, ils assuraient leur marche. Mais mort confinement, après ça, ils ont raté des tournants où ils pouvaient prendre des points. Mais c'est comme ça le football. Maintenant, ils vont oublier, ils vont se reconcentrer sur la Ligue des Champions parce que
عندهم جريبه في لا ليغ دي شامبيون الوداد 5 سنوات اخيره il fait finale il a gagné il a demi-finale quart de finale donc il fait partie des meilleures équipes africaines donc عندهم كيعرفوا قبل ماتش retour تديروا النتيجه احنا في المغرب parce que en Égypte tu peux tenir tu peux jouer mais في الاول خاص دير نتيجه ايجابيه في البلاد بطبيعه الحال باش مشيت الماتش ريتور ترانكيل عندهم تجربه كسوا الرجاء كسوا الوداد انا كنتيح فيهم باسكو عندهم لي جوار اي مكونات اللي قادر دير جميع المكونات اللي قادروا يفوزوا باللقب. كما قلتي سي عثمان الرجاء ولا الوداد فرق اللي مؤخرا لا فازوا لا بكاس الاتحاد الافريقي ولا بعصبه الابطال الافريقيه، والوداد كتشارك دابا 5 سنوات متتاليه، وهذه المشاركه اللي جايه لانهم تاهلوا دابا احتلوا المركز الثاني، هي المشاركه السادسه لهم، راه خداو من الخبره الكافيه. ولا الوداد كتلعب دومي فينال اقل حاجه هي ربع النهايه. الوداد كما قلتي خداو واحد الحيز كبير وواحد الخبره كبيره باش يفوزوا ان شاء الله باللقب، لما لا يفرحوا الجماهير المغربيه ويجيبوا هذا اللقب اللي غاب علينا السنه الماضيه في الفضيحه ديال اللي كلشي عارفه، الفضيحه ديال راديس اللي كانت في تونس. نتكلموا شويه على اجواء البطوله. دابا كاينه 15 يوم وغادي يرجعوا للتباري. شنو كيبان لك سي عثمان؟ واش كيبان لك اللاعبين غادي يرجعوا جاهزين في اللياقه البدنيه؟ Oui, ça c'est sûr. Bon, écoute, aujourd'hui كاينه في البطوله احترافيه. كل شيء عندهم برنامج باسكو جلسنا 3 شهور كان كيترينيو في دارهم. après ils sont revenus ils ont eu 40 يوم باش بريبارو. après ils ont joué pendant 2 mois sans arrêt. غادي نوقف شويه وغادي بداو التدريب. récupérer شويه. Non, mais ils vont donner une semaine. Même pas. Voilà, 10 jours maximum pour reprendre parce que nous avons 40 يوم غادي بداو بطولة. Donc il n'y a pas une vraie cassure. Les staffs aujourd'hui, c'est des staffs professionnels qui savent gérer avec de bons préparateurs physiques. Tu as vu, Botola كان في المستوى عالي. Même si ما كانش جمهور, mais on a vu des matchs vraiment spectaculaires. Maintenant, il faut faire confiance aux cadres parce que maintenant, les مهم, les ما كانش قبل. Il y a la formation des cadres d'abord. مدربين موجودين. Les préparateurs physiques موجودين. Il y a le savoir, c'est-à-dire qu'il y a un تكوين. Il y a la formation. Les gens, ils savent qu'est-ce qu'ils vont faire, qu'est-ce qu'il y a à faire. Tu comprends? Oui. Et ça, c'est important. Quand tu as des cadres bien formés, ça permet de gérer bien le travail. Tu peux faire une planification au plus haut niveau. Parce que le football, c'est quoi? Le football, c'est la planification. Quand il y a planification. بصح بالحق نتكلموا شويه على هداف البطوله اللي كانت ظاهره اول مره في البطوله، كانت مفاجاه. فريق اللي كان كيصارع ورقه البقاء ولاعب بحراوي ب 16 هدف كيتوج هداف البطوله. شنو كيبان لك انت في هذا؟ فهذا من الايجابيات اللي قلنا هذه البطوله ديال هذه السنه، هو انه الحمد لله بطوله اللي فريمون واحد الشامبيونا اللي فيها كل شيء، فيها بزاف ماشي غير البحراوي. يعني ملي كتهضر على البحراوي كان من الدراري من الوليدات اللي كانوا فاسفي، وكان معنا بحجار مع زاهري مع هنوري، يعني هذا الوليد زوين. واللي جميل في هذا هو انه كيلعب في فريق اللي كان تيصارع باش غادي يطيح لدوزيام ديفيزيون. وشحال هادي ما شفنا بحال هاد يعني لو بيتور كيكون ديما رجاء وداد فار. صافي هاد السنه كاين قلت لك مفاجاه السنه، مفاجاه تشوف وليد بحال هكا وكتشوف. يعني انا في الاول يعني جو تروب انهم وقيله هذه غير بان ما كانش حتى تيتولار في الفريق. يعني ملي كان في الاول ديال السيزون كان واحد الوليد زوين داك اللي كان بالاكاديمي، وكان واحد الافريكا هذوما اللي كانوا كيلعبوا في من بعد خدا المكانه ديالو وتثبت باللي لاعب كبير دابا. لا تثبت بانه ديالا ان سوب سهاري فوالا هذاك. دابا البحراوي حتى الاسهم ديالو في الدوري الوطني وفي البطوله وحتى سوليدور مع راسك وتكون هداف ديال البطوله 16 هدف، راه ماشي سهل طبيعي الحال. وهذو من الايجابيات ديال البطوله سي توفيق واخا غادي تمشي لك
البطوله هذه الايجابيات ديال هذا العام هو انه حتى هذه المفاجاه يعني شفت الماتش ديال تطوان مع خوريبكا وكانت حكمه ودارت بواحد الشكل اللي الشكل ايجابي يعني كانت قريبه كانت كتدخل في جميع المحاور كانت قريبه سميتها بشرى البركاوي وتنظن بان راه حكمه دوليه وهادو حتى هو من الايجابيات اللي الشامبيون باش تشوف مراه كتحكم فريمون زعما سابقه بالنسبه للدوريات الافريقيه. ايضا الى الاهداف اللي كنت اثرت لها في الحلقه السابقه اللي كانت 24 هدف فباش تشوف يعني اخر دوره وكاين 22 هدف حتى هذا يعني شيء ايجابي يعني استفاقه. وبالنسبه لي عبد الحق بحال قلتي اللاعبين بعد كونفيرمو هنا بدا الايقاع الحقيقي ديال البطوله. صحيح بحال بدات الانطلاقه الحقيقيه ديال البطوله. عثمان بانه واخا دازت في هذيك لانهم اللي كتقول يعني في بريباراسيون 6 سيمين الحمد لله دابا ولاو بريباراتور فيزيك اي فرقه ما كاينش في الدوزيام ديفيزيون عندهم بريباراتور فيزيك عندهم ان كوتش مونتال عندهم ان ميدسان يعني ولا ستاف un staff d'abord. يا ستاف يا با اون ايكيب tu me dis با اون ايكيب في المغرب دابا لا بروميير ديفيزيون ولا دوزيام ديفيزيون اللي ما عندهمش هذا بالفعل اللي كنشوفوا نرجعوا للفريق اللي كان البطل اللي هو الرجاء البيضاوي يعني راه كاين جوج ديال لي زادجوان ماشي غير واحد ملي كنقولوا بوشروان والصفري لاعبين كبار كبار ومحترفين لعبوا في نوادي كبار يعني مع السلامي ما تقولش لي هاد اللاعبين هذا يعني هذه حتى الفرق الاخرى خصها تاخذ بعين الاعتبار هاد يعني نستافدوا سي سا لي ستاج سي سا لي باش تشوف وملي كنقول لك 24 هدف ديك الدوره و22 هدف فهنا بطوله فريمون هاد لي دو الديرني جورني كانوا في المستوى. سي عثمان تكلموا شويه على النجم البطوله الوطنيه. بالنسبه لي اللاعب رقم واحد هو اللي حسم البطوله اللي هو عبد الاله الحفيظي لاعب فريق رجاء بيضاوي كما كيقولوا كان عريس الليله هو اللي هدا دفع البطوله فريق رجاء بيضاوي في ليله الختام ضد فريق الجيش الملكي. شنو كيبان لك عبد الاله الحفيظي كيبان لك المستوى ديالو؟ وي مي حفيظي كلشي كيعرف حفيظي ماشي من دابا حفيظي les 7 dernières années, dis-moi, il était à la hauteur. Hafidi Mounbekri, il a toujours été talentueux, mais aucun décisif, c'est ça. La frappe bin, un bon joueur et un grand joueur. Un grand joueur, il dit la décision. Voilà, il fait la décision. Quand le Raja avait besoin de Hafidi, Martial Khoribga, il était là. Quand le Raja avait besoin de Hafidi, les phares, il était là. Mais ce n'est pas seulement Hafidi. Il y a Moutouli qui était décisif, il y a Terahimi qui était décisif, il y a Haddad, ils ont Moujmoua. Le Raja, c'est un groupe, un staff et des dirigeants, un public. Moi, j'ai dit, Ouldi, le Raja, imagine ce Raja-là avec son public. Imagine ce Wydad-là avec son public. Tu comprends? Li Mulha, ma كانش في التاجي. طبيعة الحال كان الجمهور غادي يزيد. Est-ce que tu as compris? Parce que quand je vois le match, le scénario de match, tu dis lorsque Kent joue, on aime le football pour le public. طبيعة الحال مجموعة ديال الإذاعات لا في تونس لا في مصر لا في الجزائر كلهم نوهوا باللي هاد السنة في الدوري المغربي كان موسم متميز وكانوا كذلك كانوا مجموعه ديال اللاعبين متالقين كذلك الحداد لاعب فريق الوداد البيضاوي شفنا مجموعه ديال اللقاءات تالق حتى هو ودار الاضافه ديالو فريق الوداد البيضاوي بحراوي بركاوي مجموعه ديال اللاعبين يعني الحاجه اللي كان حضراف اوسي اللاعب ديال الجديده بطبيعه الحال والحافظي رغم الاصابه اللي كانت تعرض لها الاصابه اللي كانت تقريبا في الاربطه وكيفاش رجع في الطوب ونتمنى للناخب الوطني يتنادى عليه المنتخب الوطني. توفيق. Il faut aussi louer la gestion ديال السلامي في التورنوفر entre Hafidi et Moutouli parce que
un groupe, c'est une gestion. Slamy a su gérer l'ensemble parce que Raja fait le rabat, fait le turnover. كيدور اللعابه ديالو. Voilà. Il a su faire l'ordre monastique. Jib Moutouli ou Hafidi qui ont fait la décision, Rahimi, Haddad. Et alors que جو مجموعه ديال مجموعة mais قبل confinement شكون اللي كانت لا ستار ديال الرجاء في الهجوم؟ c'était Malongo. مالونغو هو اللي كان توب. كان توب مالونغو. mais le Raja ربح بطولة ومالونغو ما كانش في المستوى ديال اللي كنسنوا فيه. Tu as compris? Et c'est ça le groupe. Et شكون اللي كيدير الفرح؟ c'est le مدرب, le staff technique. Parce qu'ils ont un staff bien ou إدارة les dirigeants qui يقفوا le staff technique. Parce que قبل tu entends les Raja avec beaucoup de soldats. Munja Slamy, Safri, Abou Charouane, le staff. والاستقرار في الاداره التقنيه. Voilà. Ils ont eu confiance في ولد فرحة. Ils ont atteint إمكانيات باش الوصل. Parce que quand tu tournes, tu vois qu'il y a la confiance. Raja Mcha fait le sommet. Ils sont demi-finalistes, ربحوا بطولة. Demi-finalistes de Champions League, Champions Arabes. Ils peuvent aller en finale. مازال حاليا مشاركين لا في كوب داراب في نصف النهائي. باقي لقاء العوده كانوا انهزموا بواحد الصفر ولقاء العوده. وصلوا في الهدف ديالهم كاملين. عثمان الرجاء البيضاوي هي هذه. الرجاء ديما كتلعب القاب، الرجاء ديما في البوديوم. وي داكور مي ماشي ربع رجاء ديال امين اللي فات ماشي رجاء اللي ديال شحال هادي باسكو فهد حسبان سي توفيق رجاء 7 سنين ما ربحش بطوله. عام اللي فات كمل دوزيام ربح كوب دو لا كاف ربح كوب دو ترون مي بطوله من 2013 ما ربحش بطوله. دونك حس cette continuité là parce que اليوم عندك 7 و 8 فروق اللي قدر ربح بطوله ماشي رجاء وداد فار وبركه. Maintenant le FUS ils ont fait un bon parcours, Oujda a fait un bon parcours. Les phares ils sont en train de revenir et c'est ça qui va faire un bon championnat dans l'avenir. غير بغيت نضيف لك السي عثمان انا متفق معك 100%. هذا هو العكس اللي وقع الوداد. لو ميم هذا العكس اللي وقع جا غاريدو جا داك اليوغوسلاف لونترينور جا جوران جا دابا سميتو ديال لاكادي كان دو صابر حتى شباب الوداد كاين دو صابر اوسي دو صابر فوالا. Alors هنا العكس ديال الوداد. Il y a Moussanda aussi qui a fait un parcours avant l'arrivée de Mala. انا بالنسبه لي نتمنى شفنا طارق شهاب. طارق شهاب الى ان رول تما ما عرفتش كوم ادجوان ديال غاموندي. الوغ الوداد ما استغلتش هذا الظرف اللي كما كنشوفوا كما قال لك عثمان اللي هضرنا عليه ذاك الاسبوع. سلامي مع الصفري مع بوشروان مع العيني مع لو جروب كما كنشوفوا ما عمرنا شفنا الوداد. وهذا اللي شرط لي ديك الحلقه بان ما عمرنا شفنا الوداد مثلا 4 لعابه او 5 مثلا التاكلاوتي مع الحداد مع السعيدي مع ساسيدي البيدي ديال الفرقه. يعني ملي كتشوف بحال هكا ملي كنشوفوا راموس واخا عثمان قال لك ما تقارنش معاه ولكن حنا اوني توجور تنشوفوا الكره. يعني كتشوف راموس مع تيجمع وكتشوف بعض الخطرات ميسي. مي الا ما كانش داك لو جروب في الفرقه واخا خاصنا ديما لو جروب يتجمع. اون ابل ميم لو فيستير سي سا لو فيستير فوالا لو جروب مجموعين. Il faut des leaders techniques, des leaders de vestiaire. Ça c'est clair. Mais à la décharge du Wydad. Voilà. Parce qu'ils ont des cadres qui ont pas été là aussi. Ouais. Parce que pour remettre le groupe et le vestiaire, c'est important que les cadres soient là. Quand tu as Saïdi qui n'était pas là, Komara qui n'était pas là, Mousser qui n'était pas là, Nakash qui n'était pas là. Parce que ça sont les leaders techniques et du vestiaire. Et les années passées, ils étaient là, ils étaient présents. Cette année,
Et puis c'est une année qui est difficile sur le plan sportif, sur le plan aussi avec la pandémie, le confinement. Mais heureusement, alhamdoulilah, on a terminé la saison. Voilà, même si واحد النقطه باش نشير لها بالنسبه لفريق الوداد البيضاوي اللي كان شاد الجروب هما النصير والسعيدي والنقاش وكان بعد ما تكون معاهم التاكناوتي. هاد اللاعبين حاليا فريق الوداد البيضاوي كيبان لي في هاد السنه ولا السنه الجايه هاد اللاعبين عطاو بزاف فريق الوداد البيضاوي. كاين واحد التغيير الجيل لانه نتشادوا بمجموعه ديال اللاعبين وكيبان لي النقاش ولا السعيدي حاليا ربما يقدروا يفسخوا معاهم العقد لان لاعبين تقدموا في السن وعطاو الشل كثير لفريق الوداد البيضاوي وعطاو مجموعه ديال الالقاب. الوداد بالنسبه لي السنوات اللي جايه غيكونوا اللي داو اخرين غيكونوا نجوم اخرين غيكونوا واحد لي ستار اللي غيهزوا الفرقه. وهذا الشيء اللي كيبان لي بالنسبه للمنظور ديالي اي فريق واي لاعبين عندهم واحد البدايه وعندهم واحد النهايه ديالهم. حاليا سعيد الناصري رئيس فريق الوداد البيضاوي كيقوم بانتدابات اللي هي قويه. جاب الكعبي جاب واحد اللاعب من اتحاد العاصمه الجزائري لاعب ليبي واحد اللاعب اللي كرون جوار وكان منافس مع الترجي على اللاعب. كاين ايوب كحل كان ايوب كحل كذلك ايوب كحل غادي يلتحق. وكاين انباء عن الموافدات مع كيتفاوضوا مع البليلي نجم المنتخب الجزائري وكل شيء كيعرف النجوميه ديالو. وكان حتى في كاس افريقيا كانت الرسميه ديالو تناقش. حاليا سعيد الناصري كيتفاوض. كيبان لي الوداد البيضاوي في السنوات اللي جايه غتغير من الجيل ديالها وغادي نجيبوا نجوم اخرين وغادي هادشي اللي شنو كيبان لك انت سي عثمان في هذا؟ وي باسكو هما عرفتوا كيف قلت لي قبيله سيدي نقاش نصير c'est des joueurs qui avancent sur l'âge, ils ont plus leurs jambes de 20 ans, il faut remplacer. On parle de Haddad qui doit partir, donc il faut renforcer l'équipe parce que un effectif qui est là depuis 5 ans, quand il a parlé d'un secteur, c'est au milieu et en attaque que le Wydad doit se renforcer. Ils le savent, dans tous les secteurs de jeu même, moi je dirais. Parce que ils ont l'axe, ils ont un gardien qui est fort, c'est Taknouti. L'axe c'est bien Dari et Komara, ils ont le remplaçant. Mais sur les côtés, bon, il y a Aïtala, il est bien. Un grand joueur. Moi, je pense, bon, ils vont se renforcer. Parce qu'ils savent bien qu'aujourd'hui, ils ont deux grands concurrents, ou 3 grands concurrents, 4 grands concurrents, que si ça ne renforce pas, ils vont être derrière. Parce qu'ils sont en fin de cycle, il faut qu'ils renouvellent l'effectif. Ça, c'est nécessaire pour le Wydad. بطبيعه الحال كما قلت لك فريق الوداد البيضاوي الى جاب هاد الانتدابات وحاليا كيتفاوضوا مع مجموعه ديال اللاعبين كيتفاوضوا معاهم الى جابوا هاد الانتدابات فريق الوداد البيضاوي السنوات اللي جايه راه غادي يرجع بالقوه ديالو وغيرجع بالتوهج ديالو. وهذا ما كنتمناو. تعرف انه فريق بحال الوداد اللي معروف بانه فريق كبير وفريق الالقاب، فريق شامبيونز ليغ، فريق كبير. هو من الواجب ديالو يجيب لاعبين كبار، يعني ماشي لانه كيلعب على الالقاب خاصو الشامبيونا ديال المغرب، خاصو لا كوب تيترون، خاصو راه كيلعب على واحد 4 أو 5 أو الواجهات كما شار لك عثمان. غير فريق الوداد انا حاجه وحده اللي شويه انا ما تعتمدش شويه على المدرسه ديال فريق الوداد. يعني قليل فين كتشوف شي لاعب واخا سيفي ما بقاش داك داودي، ما بقاش داك الابرامي، ما بقاش داك النيبت، ما بقاش لاعبين كبار اللي كانوا كتخرجوا من المدرسه ديال الوداد. هذه نقطه خاص الناس ديال الوداد يعني يشوفوا. بالنسبه لهذه النقطه كان لي واحد البحث على فريق الوداد البيضاوي وكاموندي جابوا الناصري على قبل هذا المخطط وهذا المشروع ديال باش يكتشف المواهب، لان في الدار البيضاء راه كاين مجموعه ديال اللاعبين كبار في مدرسه فريق الوداد البيضاوي، وان شاء الله في السنوات اللي جايين غادي نلاحظوا بلي غيكون صعود ديال وكاموندي. يعني ملي كان حنا كنلعبوا البطوله ديال لي جون، يعني هذاك السيد في التشيره في ايت من الاول يعني حسن الاختيار صراحه هي هذه، لانه كتشوفوا واخا ماشي دي جون يعني صغار باش تلقى دي زونترينور الى 6 سنين اللي كان ركراكي وكان سلامي اللي كنشوفوهم دي زونترينور كيحضروا الشامبيونا دي جون وكيشوفوا تيهضروا مع الوليدات وكيشجعوا
ولا بروف الحمد لله راه انت دابا شتي سلامي راه واحد 4 ولا 5 ركراكي فتح دابا اللي كتشوف الفتح فريمون الفتح سي دي جون تبارك الله. تنتمناو حتى فريق الوداد كاموندي باش يعطيوه هاد نتمناو لان الفتح الرباطي راه مشروع ديال السنوات ودابا بدا كيعطيو الثمار ديالو مشروع ديال السنوات وكاموندي يلاه جا تقريبا واحد السنه تقريبا سنه والمشروع ديال كاموندي كيبان لي السنوات اللي جايين راه غيعطي الاكل ديالو لان في حسينة اكادير انت شتي المستوى ديال حسينة اكادير راه صاعد حسينة اكادير كثيرا وسامح الحق به البطوله ديال هذه السنه اللي قارناها مع البطولات ديال السنوات اللي فاتوا كيفاش كتبان لك البطوله انها كانت اطول بطوله؟ بالفعل ابري الكونفينمون وهذه الجائحه اللي جات كما شرط تاع عثمان بانه ما كناش ناويين بانهم برافو الناس ديال الجامعه اللي فريمون فوز القجع يعني ما كناش كننتظروا بانه ترجع بلا جمهور شويه رجعت بالجمهور شويه النيفو في الاول ما كانش على هضرنا على فريق الوداد ملي كنهضروا على فريق الوداد كنهضروا على جميع الفرق لانه النيفو في الاول كان شويه مي ابري واللي زوين هو انه كانت التنافسيه حتى الاخر قلنا حتى الدقيقه 88 بالنسبه للشامبيون هذه السنه فريمون يعني لا علاقه بالسنه بالشامبيون السنوات اللي فاتوا يعني كانت تشوف فريق الوداد ديما بواحد 4 و 3 بوان الى ما يعني ديما الفريق كتكون كتحسم اللقب وكتحسم اللقب واللي زوين في هذا الشامبيون ميم ما هضرناش على اللي كنتاسفوا على فريق اولمبيك خريبكا اللي غادر لان حتى واحد ما كان كيتوقع فريق اولمبيك خريبكا مفاجاه يعني فريمون تنتمنوا من الناس ديال خريبكا ويعاودوا الاوراق ديالهم وما يتسرعوش ويعني الكل يشارك باش الفريق يرجع ونهنئوا الفريق ديال المغرب فاسي والشباب محمد ديال الرجوع ديالهم لانه فرق كبار وذكرونا بالايامات اللي كنا كنلعبوا مع المغرب فاسي بالاخص ولا شباب محمديه العناصر لا داعي لذكر الاسماء لانه كثار. اذا هذه الشامبيون اللي فريمون التشويق الهيتشكوك والتشويق كان لا في البريمير سيري لا في دوزيام سيري حتى القسم الوطني الثاني كان تشويق وتحسم حتى لاخر دوره جوج بطاقات ديال الصعود تحسموا حتى لاخر دوره كانت التشيره حتى هي اقرب للصعود اقرب حتى هي كنا هازمت المغرب فاسي وفازت التشيره راه كانت التشيره غتاخذ البطاقه ديال الصعود مزيان pour l'image du football marocain c'est bien et puis واحد دو بوين il faut dire aussi لعبنا كل ثلاث ايام صح ما كانتش وقت اللي تشكى حتى واحد ما تشكى دونك صح quand on veut on peut الحمد لله on a joué tous les 3 jours شهرين tu comprends et tout s'est bien passé alhamdoulilah donc il faut que les gens apprennent à dire que on est dans un milieu professionnel les jours on les capacités on a un effectif de pouvoir jouer tous les 3 jours طبعا شي حاجه ايجابيه كما قال لك عثمان كل 3 ايام كانت البطوله الوطنيه تقريبا كانت الاربعاء الاحد تقريبا لا وحتى واحد ما تشكى ما شفنا حتى شي اصابه خطيره ولا اذا الحمد لله البطوله غاديه بخير مزيان بالعكس كان تشويق المشاهده ميم حتى كنا كنشوفوا 6 ماتشات 7 ماتشات في جورني وحده يعني كل شيء متحمس يعني ما كانش اخطاء بالاضافه الى ما درناش هضرنا على التحكيم وعلى لو فار حتى هو عاون يعني ما كانش داك البوليميك ما كانش تقاو تحت كانوا بعض اللقاءات شي حاجه اللي صغيره ما كانتش مؤثره بعدا شوف واخا ما كانش عندها شي تاثير كبير ديال الفرق وحتى الناس بين الناس شويه اللي ديريجون يعني Abdallah, c'est là il faut rendre hommage aux préparateurs physiques et aux staffs médicaux hein? Parce que toujours on parle des joueurs du staff technique. Le rôle du staff médical, il est important. Parce que quand il y a beaucoup de blessés, on parle du staff médical. Quand il n'y a pas beaucoup de blessés, il faut remercier aussi le staff médical, le staff et les préparateurs physiques. Parce qu'on ne les met pas en avant. On parle toujours du Maghreb. On parle de Modrib, Raïs, les joueurs. Oui. On parle des préparateurs physiques quand
l'équipe ne marche pas, il dit préparateur physique ما خدمش مزيان. دابا المسؤوليه تقسمات على مجموعه ديال الاشخاص. Voilà, donc le staff, c'est tout un ensemble. Il y a le staff technique. Oui, en priorité, on parle de l'entraîneur, mais on parle aussi du préparateur physique. On va parler du staff médical, parce que c'est eux qui remettent les joueurs dans la récupération, pour les massages, pour les cryothérapies, tout ça. Et si tu as un staff bien, dans la réussite aussi, il faut inclure tout le monde là-dedans. بطبيعه الحال بالفعل. سي عبد الحق الوقت كيضايقنا، كنباركوا الفريق رجاء البيضاوي دفع البطوله اللي كان كيستحق دفع البطوله عن جدارة واستحقاق. كلمه اخيره سي عبد الحق. فكما اشرتي كنهنئوا فريق الرجاء البيضاوي وكنتمناو فريق الوداد البيضاوي ان شاء الله بانه يعوضنا مع فريق الاهلي، وحنا كنتظروا بانه ان شاء الله نتمنوا الفرحه كما قال لك عثمان بانه تكون النتيجه هنا في الدار البيضاء ان شاء الله بشي حصه هذا، ونتمناو نشوفوا شي نهائي يكون وداد رجاء عاوتاني نتمناو ان شاء الله. ونرجعوا كلمه اخيره سي عثمان. Encore une fois, on félicite le Raja pour le titre de champion de la Botola. Bon, on encourage le Wydad, Berkane, Agadir pour les joutes africaines, et puis on souhaite aussi un bon avenir au Difa Hassan Jalili. نتمنى ان شاء الله لما لا يفوزوا دابا البطوله اللي ديال الخزينه ديال فريق الدفاع حسن الجليدي. كلشي كيتمنى دابا البطوله سنوات وسنوات. سي عبد الحق كنشكروك على الحضور ديالك، وكذلك السي عثمان كنشكروك ونتلاقاو معكم ان شاء الله في بدايه ديال الموسم المقبل. السلام عليكم. السلام عليكم.